أكمل من الستي مشكورا. سيف الرحمن من الصف التمهيدي. الحمد لله الذي خلق الأزمنة والأوقات وجعل الدنيا محطة لغرس الخيرات وحصاد الحسنات، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله داعية الوقت والإحسان صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه العزيز: والعصر إن الإنسان لفي خسر. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. وما أحسن ما قال الشاعر: والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع. سماحة رئيس الحفل الميمون وأحبة الحاضرين وإخواني المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحق هو أحق أن يقال. إني لفرح جدا بما أكرمني الله عز وجل ووفقني لأن أكون أمام هذا الجمع الحاشد، وأسعد بأن أفاوز معكم وألقي أمام حضراتكم كلمات وزيزة حول موضوع قيمة الزمان عند عباد الرحمن. إخوتي في الإسلام، إن الوقت هو أثمن ما يملكه الإنسان، وهو رأس ماله في هذه الدنيا ومفتاح نجاحه في الآخرة. فالوقت لا يقدر بثمن ولا يقاس بذهب أو فضة، فهو نعمة عظيمة. من أحسن استثمارها فاز بالدنيا والآخرة، ومن أهملها كان في زمرة النادمين. أيها الإخوة، إن الله سبحانه وتعالى أقسم بالزمن في كثير من الآيات ليبين عظيم مكانته، فقال: والفجر، وقال: والضحى، وقال: والليل إذا يغشى، وختمها بقوله: والعصر إن الإنسان لفي خسر. فكل آية تؤكد أن من ضيع وقته ضيع حياته، ومن استغله كان من المفلحين. إخوة الإسلام، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. فالنبي صلى الله عليه وسلم يدعونا إلى اغتنام الوقت بالطاعات والخيرات قبل فوات الفرص وزوال النعم. أيها الأحبة، إن الوقت هو رعاء الأعمال، فإذا امتلأه بالطاعة والسعي في الخير كان الإنسان في زيادة، وإذا ملأه بالغفلة كان على شفا هاوية الندم. وقال بعض السلف: الوقت كالسيف، إن لم تقطعه لقطعك. وقال حسن البصري رحمه الله تعالى: يا ابن آدم، إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضك. فعلينا أيها الإخوة الكرام أن نحسن الاستفادة من هذه النعمة العظيمة، وننظم حياتنا وأوقاتنا بنظام، ونبعد عن الوقوع في البذول في الكلام والطعام والحفلات والندوات واللقاءات
كي نتمكن من تقديم أوفر الآثار الزاكيات وأطيب الحسنات الباقيات للدار الآخرة. وأسأل الله عز وجل أن يجعلنا دعاة هداة حملة راية الأمة المحمدية وحماة دين الله الحنيف وحفظة شريعته الغراء الصفحة الحنيفية ومتواصين بالحق والصبر مخلصين له دينه، فإنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير وما علينا إلا البلاغ.